وصلتيش وبقيتي غير اللور اللور، وانا وصلت وانا بغيتي. اسيدي يا سيدي يا سيدي، نقص نقص، راه حشومه تقول انا وصلت بهذه الطريقة هذه، حشومه حشومه، وتعايرني انا زعما كتمشي في الهضرة كنتي اللور اللور. نكون اللور اللور ونبقى في بلاصتي كما قال هذاك مثلا، وبالحلال وراضي عليا الله، راضي عليا الله سبحانه وتعالى. والحمد لله وليداتي ما يشوفونيش شي لقطات مخله للحياء، كنتشد ولا كنتعانق ولا كنتهابز ولا كنتباوس ولا كندير شي حاجة اللي ماشي هي هذيك، اولا كنتعانق في قلب بيت الناس اولا. المهم ولادي ما يشوفوش شي حاجة اللي كتضرهم من بعد. قيه خدمة مطروزه، طرز الغرزه، طرز الفاسي. خليني من داك هنيني، خليني من بوزبال، وخليني من داك. يعني ان شاء الله دابا راني كنوجد واحد الطويجين، يا سلام ما شهيتكم فيه، طويجين معلك معطر، ما غنساش الحامض المصير حتى هو ما ننساهش. يعني راني كل نهار كنضيف له حاجة لذاك الطويجين، وغادي نديرو على الفخر، غيطيب على المهال. حنا ما مزروبينش، اللي زربوا راهم عمروا المقابر، ما حنا باقيين في الدنيا شوية علينا. يمكن لك تطرز بعيد، يمكن لك خصك تطرز قريب، ودير نضاضر مزيانين عندك ديرهم وتهرسوا لك، خصك تولي دير نضاضر اخرين، ولا عندك تاخير، وعندك تبدا تطلق وتولي ترجع. بغيتك تكملوا باش حتى انا تعطيني فرصة في حياتي وحده اخرى ان شاء الله. علاش مال اخويا ما نعيش انا مرتاحة، نعيش انا غير بالمشاكل. دوي يلا ايوا، كنتي راجل وفيك النفس ديال الرجال، انت تابع بقيقو وتابع ديك الطبقة ديالك، ولا فيك النفس ديال الرجال، يلا طلق، بغيتك تطلق، كمل في الاجراءات، بديتي تطلق وسير طلق وانا غنشوفك. لحقاش انت ما كتحشمش، انت الانسان غادي بالنية ديالو، وانت حسابك انا راني كنطلع بك المشاهدة بزاف عليك باش نطلع بك المشاهدة، شكون اللي مطلعها بالاخر؟ انت اللي مطلعها بك. من الاحسن نخلي داكشي امور نخليها سرية، بلا ما نشرح بلا ما نوضح، من الاحسن بلاش. علاش؟ حيت الانسان العدو ديالك ما عمرك تعطيه النوع ديال السلاح باش غتخدم باش غتضرب. خليهم يعرفوني منين شريت السلاح، واش من روسيا ولا من امريكا ولا يعني الاسلحة اللي غنخدم داكشي غيبقى بيني وبين راسي، ولكن ان شاء الله من بعد غتعرفوا، ومن بعد غادي غتقولوا لي برافو، خدمة متقونه وخدمه نقية. حيت علاش؟ انا ماشي من النوع اللي نمشي ندير شكاية وبالتالي تخرج لي فالصو، لا لا لا، حيت من الاول ماشي غنقول ما متقوناش، من الاول بعدا اصلا نكون انا واقعي وجدي ومظلوم فعلا، ما نكونش كذاب في الشكاية ديالي، ما نكونش صاحب شكاية كيديه. لا اللهم لك الحمد، ماشي بحالكم، ماشي بحالكم، ماشي بحالكم المعريين العراض ديالكم الفضوحين، وعاد كتهضروا من الفوق، عاد كتهضروا من الفوق. حنا درنا وحنا فعلنا وحنا وصلنا، فين وصلتوا؟ فين وصلتوا للقمر؟ فين وصلتوا؟ فين وصلتوا؟ فين وصلتي؟ فين وصلتي كتهضر انت؟ فين وصلتي؟ فين وصلتي؟ وصلتي للقمر؟ وصلتي للقمر بقرايتك، بشي انجاز باش صورتي الحوايج اللي ما خصهاش تصور، اللي حشومه تصور، الاعراض اللي حشومه تصور باش توصل، وكتقول انا وصلت. شنو؟ حيت انا تمارس عليا بزاف ديال الظلم، بزاف ديال الاتهامات، وهذا الشيء ما كنقولوش بفمي، هذا الشيء موثق بدلائل، وعندي ما يثبت، عندي نسخ الاحكام بالبراءة، وعندي كل شيء، عندي سجل الاعتقال، عندي مسائل ديالي. انا تضريت بما في الكلمة من معنى، تضريت بالخصوص زنا المحارم، يعني لا اله الا الله محمد رسول الله، حتى شي واحد ما يتقبل داك التهمة قد الجبل. ودابا قال لك اسيدي انا ما فهمتش هاد الناس واش هاد السيدة كتحشم ولا ما عندهاش الوجه، علاش تحشم؟ والجيدوي كلكم حتى واحد فيكم ما دار هزينة، باش انا تهضروا فيا وتقولوا وصلنا. انا ما كتهمونيش، عمركم ما تهموني، حيت انا بنت الكبيرة وبنت العرض وبنت الصون، ومعروفة ومعروف اصلي، والحمد لله. ما نعتو امي، ما نعتو با، ما نعتو حتى واحد فينا، الحمد لله. وخوتي رجال، شوفوها واش كيشو المعاطيه كيتعاطاو باش هما يديروا دار، ابدا خوتي مكمشين. قال لك اسيدي الصلح ونتفاهموا ونجمعوا الوليدات وانا راه مفاهم معايا بلا حيا بلا حشمه، وانا تلاقيتو وانا وغتكون ان شاء الله شي حاجة زوينة. اش من زين بقى؟ اشنو غيكون؟ اش من زين خليتي؟ اش من زين خليتي؟ خليتي شي زين؟ خليتي شي حاجة زوينة بداك الشكاية ديال زين المحارم؟ خليتي شي حاجة زوينة؟ خليتي وبالباطل، بالباطل وبشهاده المحكمة. ما عمرني في حياتي شفت شي واحد مثلا شي جريمة وقعت وما خداش الجاني حقه، ما تخلصش. ما يمكنش المحكمة تعطيك براءه غير هكاك. وقيل على كحل عيوني وقيل زوينين، عويناتي زوينين وقيل ياك. المحكمة ما كتعطيش البراءة غير هكاك. اذا المحكمة عطي ولا تجيني عادية، لا ضرهم من بعد ونقول انا وصلت. الوصول ماشي بديك الطريقة، الوصول كيكون بالدراع، كتجيب على دراعك، كتجيبها بقرايتك، كتجيبها بشي اختراع، بشي ابتكار، بشي صنعه، المهم بشي حاجة د الحلال. اما باش تقول انا وصلت باش وصلتي دق دق، باش وصلتي عطيني نعطيك، ها. كتقول انت وصلتي وكتحشي فيه الهضرة وكتخرج وعنقر. شتي اللي كيتعنقر؟ اللي كيكون عنده الشرف، اللي كيكون عنده النفس، هو اللي كيتعنقر، هو اللي كيجلس ها ويجلس يتعنقر في الطوموبيل ويجلس يهضر. انت دابا الطوموبيل درتيها. ومعايا خوتي العزاز تزوجنا من ال zéro انا وياها، هي كدير تبارك الله الاملاك والاراضي والديور، وانا هو العقل المدبر. ديري فعلي عندك، عرفتي راه نجبد لكم شي ماضي راه لا اله الا الله، راه داك الشيء غريب. ديري علاش ترجعي كذا، هذه كتقول لي هادشي كلشي ان شاء الله لينا، وانا وياك في التالي غادي نزوجوا وليداتنا وغنبقاو غير انا وياك في التالي ونعيشوا مزيانين ونلقاو راسنا كاينين واحد 4 براطم ولا 3 ونتنفعوا بهم ونديروا شي طوموبيله صغيرة انا وياك ونعيشوا ان شاء الله التالي ديالنا يكون احسن من الاول. كنقول هاد المراة راه الراي ديالها راه صالح مزيان، كنشجعها وكنزيد انا نوجهها ونقاد معاها الامور باش دير، باش علاش ترجع، وكنفتخر بها كدير. وانا غير كنعاونها في الدار ونمشي نخدم في داك الصنعة اللي كانت عندي، ماشي شي صنعه حتى تما، ونقابل شوية الولاد شوية الخدمة شوية هادي، وقاسم راسي على جوج، نخدم حتى ل6 ونجي ونجيب.